السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة. طبعا يا جماعة سماح النهاردة عاملة فيديو، بس في ناس كتير جدا بتشتكي في الكومنتات من الفيديو ده. بس انا هقول لكم ليه احنا يعني ليه الناس اشتكت، وهقول لكم ليه المفروض الناس ما تشتكيش. وهقول لكم كمان على حاجة مهمة جدا في نهاية الفيديو. بس قبل ما نبدأ الفيديو، يا رب كل اللي يبقى موجود عندي في الفيديو، كل اللي يسمع الكلام ده، وكل اللي يشوف الفيديو يجي يزور الرسول صلى الله عليه وسلم، ويصلي على النبي عليه الصلاة والسلام، ويجي ان شاء الله الحرم هنا باذن الله وينورنا في مكة. اهم حاجة يا جماعة، بصوا، اول حاجة يعني الفيديو ده ناس كتير زعلت منه، او ناس كتير قالت ان سماح بدأت تهبط بالمشاهدات، او بدأت خلاص ما عادش فيه مشاهدات زي الاول. سماح طبعا من كام يوم جابت التلاجة دي لوالدتها وعملت الفيديو، والناس كانت مبسوطة جدا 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 انها عملت مفاجأة لوالدتها. الا ان في كومنتات كتير جدا بتقول لها ازاي سماح النهارده عملت فيديو عن الستاره، وامبارح عن التلاجة، فين الفيديوهات؟ انا مش فاهمه يعني ايه فين الفيديوهات. يعني هي طول عمرها يا جماعه بتعمل يعني هي مثلا هي في فيديوهات بتعمل روتين في بيتها، ان هي بتكنس وبتمسح وبتعمل غدا. ما هو ده الروتين يا جماعه اللي بتعمله كل مصريه يعني. هي امبارح جابت تلاجة، النهارده كانت بتكنس لمامتها الشقه، ده روتين عادي. هي المفروض كانت تقول روتين، يعني المفروض كانت تقول روتين في بيت امي بعد ما جبنا التلاجة وبدأنا نركب الستاير وكده، او روتين بقية التعديلات. يعني المصطلح اللي المفروض يرضي جميع الناس ده. بس انا شايفه ان عادي، يعني هي جابت عملت فيديو ما عجبش، ما عملتش برضو ما عجبش، هي تعمل ايه يعني؟ هي زي ما بيقولوا طبعا هي، انتوا بصوا يا جماعه، هي لو عندها فيديوهات ان هي في اليوم تقدر تنجز حاجات كتير جدا كانت نزلت، بدل اليوم فيديو اتنين، وبدل ما تقعد يومين ما تنزلش كانت نزلت على قناه مامتها ونزلت على قناتها. الا ان سماح يا جماعه عندها بيت، عندها عيله ليهم حق عليها. فانا شايفه الناس مش من حقها تزعل، لان هي لها عيله ولها بيت. المفروض الناس تعرف ان هي راحت وقعدت يوم بحاله على ما جابت لها التلاجة وعملت مونتاج للفيديو، وجابته تاني يوم راحت كنست وجابت الناس ووقفت على ايديهم وبيعلقوا الستاير فجابت لكم. طب انتوا تزعلوا في حالة ان انتوا دلوقتي هي نزلت فيديو بكرة مثلا انها جابت السجاد، هتقولوا برضو ان انتي عملت الفيديو ده كله عشان السجاد؟ طب يا جماعة يعني هي تعمل لكم ايه؟ هي قضت يوم في السجاد، او في مجاب السجاد وفرشه في كناسين البيت عشان تحط السجاد. انتوا ايه اللي مزعلكم؟ انا شايفه ان هو ده عادي. جت اخوها مثلا نادى عليها وقال لها تعالي عشان بتاع الستاير جه فتعالي، فاضطرت تصور. لو هي ما صورتش هتقولوا لها لا يا سماح انت ركبت الستاير وما قلتلناش، ليه ما فرجتناش؟ فانا شايفه ان عادي، يعني ده الطبيعي، ان هي بس كانت من باب اولى عشان ترضي بقى جميع الناس تعمل ان الروتين النهارده، ومن ضمن الروتين احنا حاطين الستاير. يعني انا شايفه ده ان ممكن كان يرضي بعض الناس اللي بتنتقد، بس انا شايفه انه عادي. يعني يوم وقضت فيه كذا، وصورت لكم ان انا في اليوم ده عملت كذا كذا في بيت امي، وامبارح رحت جبت لها التلاجة وعملت كذا كذا. فشايفه ان اليوم بيضيع كده، يعني هي تجيب لكم فيديوهات منين؟ انا مش فاهم. هو يومه بيعدي وبيعدي بكده، يعني الايام في مصر بتعدي بكده، بكنس وامسح ووقفت عند بتاع السجاد او عند بتاع الستاير، جبت التلاجة ورحت مشوار وجبت التلاجة وكده. فهي تعمل كل ده في فيديو واحد مثلا؟ ما بيتعملش في يوم واحد يا جماعة، الحاجات دي ما بتتعملش في يوم واحد. فهي بتضطر، مش عشان حاجة، مش عشان فيديوهات، هي بتضطر ان هي بتصور لكم اليوم بيومه، زي ما هي بتقول دايما ان انا بصور اليوم بيومه. فالناس لازم تعرف ان عندها اسرة وبيت وعيلة لهم حقوق عليها، وده اللي تقدر تعمله.